طوموبيلتك كلها غبره كتحشم قدام الناس، ما عليك الا بهاد المكنسه الكهربائيه صغيره الحجم وقويه الشفط، كتمكنك من تنظيف الزوايا والاماكن الضيقه اللي ما تقدرش توصل ليها بالطرق التقليديه. واللي كيميزها هو ممكن تستعملوها في تنظيف كاع القنات ديال الدار، الشراجم، المجوره، الكوزينه، الفوطويات والبلاكارات، اي حاجه ما كتوصلش ليها باليد هاد المكنسه الخارقه كتوصل ليها بسهوله بسبب رؤوسها المتنوعه ومحركها القوي والسريع اللي كيدور 80,000 دوره في الدقيقه. فيها باتري وكتشارجا بحال التليفون، تقدر تهزها معاك في اي بلاصه، وهادشي كامل بثمن خيالي 199 درهم فقط عوض 300 درهم.